بسم الله الرحمن الرحيم. تم جمع مبلغ 48,213.18 دولار، 48,000 دولار و213.18. هذا صافي الدعم الواصل إلى أبو الهول. خليني أعكس الكاميرا. okay. تم جمع مبلغ، سكرونا ال comment، مبلغ 48,213.18 صافي. شوف لي يا واضح عندك؟ okay، 48,213.18 صافي أرباح، صافي المبلغ اللي وصل إلى أبو الهول 48,213.18. طبعا أبو الهول وصلوا هذا المبلغ وهو رح يحط ضعف هذا المبلغ لحتى يسد النقص اللي أخده التيك توك. يعني 48,213.18 رح يحط قدهم. حط لي هون ضربة 2. okay، صاروا 96,426.36، 96,426.36. هلا هو وصل له 48,000 وراح يحط منه 48,000 تانية، لأنه الكل العالم بتقول إنه التيك توك بياخذ نسبة. فنحن مشان نخلص من هذا الموضوع، مشان نخلص من هذا الموضوع، الزلمة حط منه قد المبلغ اللي وصله. تمام حبايب، لحد هلا قديش؟ 96,426.36. okay، نجي هلا على الموقع اللي هو موقع جمعية هذه حياتي. 3000 دولار و5 وصل لحد هلا، زائد 3000 3 0 5، مزبوط، صاروا 99,431.36. صاروا 99,431.36. خلصنا من هي. أرباح بسي، نحن فتحنا بسين، أول بس اضطرينا إنه نسكره، ثاني بس اللي استمرينا فيه. أول بس 3425 دولار فاصلة 15. طيب نحن ورجيناهم اللي وصلوا لأبو الهول، هلا لازم أورجيهم اللي وصلني أنا. 3000، طبعا هي التاريخ موجود عندكم البس، 3425.15. جمعتهم؟ okay. البس اللي بعده 5432.46، هذا أرباح البس الثاني. تمام حبايب، هذا أرباح البس الثاني. تمام، قديش صاروا؟ صار المبلغ 108,000 دولار و288.97. الشخص تبع جمعية هذه حياتي وصلوا كمان دعم خلال البث. قديش وصلوا؟ وصلوا 138 دولار. حط زائد 138 دولار، قديش صاروا؟ هذا المبلغ الكلي 108,000 دولار و426,000.97. هذا هو المبلغ الصافي اللي قدرنا نحن نجمعه بوقت قياسي لأهالينا وناسنا بالشمال الغربي السوري لحتى نساعدهم ونوقف معهم. المبلغ قد يكون بسيط، بس نحن بإذن الله يعني مثل ما بيقول المثل، بحصة بتسند جرة. ال guest اللي طلع معه، اللي طلع فيه معنا كمان وصلوا 138 دولار. افتحوا لنا ال comment عادي. تمام حبايب، تمام حبايب. وبدي أذكركم حتى هلا وصلني أخبار من دقيقتين، الأمير تركي تبرع ب100,000 دولار. الأمير تركي تبرع ب100,000 دولار. الشيخ محمد بن راشد تبرع ب50 مليون درهم. الله يرزقهم يا رب. وشكرا لكل الناس اللي عم تساعد، شكرا لكل الناس اللي عم تحاول انها تساند اهالينا. طبعا نحن هلا بمحنة، لازم نكون كلياتنا ايد وحدة مع بعض نساعد.